هيدا الاختراع إهداء لكم للشعب الأردني، وبالأخص ماما شمعة وإياد سفير المنسف. هيدا الصحن انتو سموه شاورما منسف، سوشي منسف. أنا ما فيني ألعب، أنا ما فيني ألعب بالمنسف، بس هيدا هدية مني لكم، أحلى شاورما منسف لأحلى متابعين. على المنسف الله الدحبة. قلت لكم بالحلقة الماضية سويت لكم المنسف الأصلي، وهلا عملت لكم شاورما منسف. الله الله على الجميل، شوفوا الموزات اللحمة، الله الله. حبايب القلب، نفس مواد المنسف، بنجيب رز وبننتف اللحمة ونضيف شوية جميد وبنحركهم شوي، وخبز الشراك نعملهم مثل السندويشة بهي الطريقة، وبنلفهم كأنكم عم بتلفوا سندويش شاورما. وأحلى لايك لأحلى متابعين. بنبلش بالسندويشة الثانية، وانتبهوا خبز الشراك يكون على طبقتين، لأنه خبز الشراك خفيف عشان ما تخزق معكم السندويشة، وبتلفوه بهاي الطريقة. الله الله الله، لف لف يا شيف لف. بنشيل الزوايد إذا بدنا، ونبلش تقطيع السندويشة، نقطعها بمقاسات متساوية مشان تطلع معنا بطريقة التقديم كتير حلوة. طبعا في شريطة حمراء، هيدي إهداء من الشيف بهار لأحلى شعب أردني، شعب النشامة. وأنا بشكركم على الحفاظ على التراث الأردني بالمنسف. وهلا بنبلش نسطر الساندويشة. هلا أنا ساندويشة عملتها بناء على طلب الزباين، كل الزباين تطلب من عندي المنسف، بتقلي شيف بدنا ساندويشة بتزين فيها المنسف، فأنا بعمل لهم الساندويشة هيدي ما بحط لها بهي الطريقة، بزين فيها صدر المنسف. بس أنا حبيت أقدم لكم إياها بطريقة إنكم فيكم تقدموها لحالها على مبدأ السوشي ولا الشاورما، يعني بناء على طلب الزباين. وحبيت شارككم هيدي الفكرة. طبعا كلياتها المواد المنسف، أنا ما لعبت بأي شيء بالمنسف. وإذا إذا فيكم تحمصوا الخبزة تطلع معكم أطيب وأطيب. هلا بنضيف الزبدية، بنضيف موزة لحم، وبنضيف الجميد، وبنشيل القالب. فيكم تحطوه بقالب، فيكم بتحطوه بقالب، إذا متوفر عندكم القالب أفضل طبعا. الله الله على الجميد، الله يا عمي، الجميد الكركي لا يعلى عليه. كمان هي هلا بنربط الشريطة الحمراء، كمان هي فيها لكف، يعني بتغطي الخبزة بالجميد وبتلقى، يعني ما طلعت برا المنسف. اربط اربط يا شيف اربط. بس بدي رايكم بالتعليقات، شو رايكم بهالشريطة الحمراء وبهالطريقة الديكور وبهالطريقة التزيين الرائعة التي تليق بالمنسف الأردني العريق التراثي. وهيك بنسقيها بشوية جميد، بنزين بالمكسرات باللوز والصنوبر. وصحتين وهنا، وأحلى شاورما منسف لأحلى متابعين حبايب القلب. هيدا الصحن انتو سموه، هيدا شاورما منسف. أنا ما فيني ألعب، أنا ما فيني ألعب بالمنسف، بس هيدا هدية مني لكم، أحلى شاورما منسف لأحلى متابعين. إذا عجبكم الفيديو ما تنسونا بالشير واللايك والمتابعة. شوفوا كيف عملنا شاورما المنسف. طبعا أنا بعتذر من كل الأردنيين، أنا ما المنسف عملت على الأصول، بس هيدي هدية من الشيف برهان. وأحلى تحية لأحلى الشعب الأردني يا شامة، وبشوفكم بأحلى حلقة.